انا وراسي ما تيحبك وتيقول لك حنا مسامحين اختي. ربي يتهلا، الله يديك على خير ويجيبك على خير يا ربي، الله يعاونكم، الله يجعل ربي يعاونكم. السلام عليكم اخواتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، وعواشر مبروكه سعيدة ودخل عليكم بالصحة وبالطول العمر. وسيدنا رمضان راه جاي تيجري دابا، راه تيدق في الشرجم، راه قرب يدق علينا من الباب. مرحبا به ومرحبا بالطريق اللي عتجيبو، الله يجيبو على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. وانا موعده اخواتي اي حاجة نشاركها معاكم اليوم ان شاء الله. راه حنايا غادا انا وبنتي نورا عند اختي ناديه، راها غادا لاسبانيا اليوم في الليل ان شاء الله مع الوحدة غتركب تمشي. ونورا بنتي دارت ليها كيكة وغادا لها القصيبر ومعيدني سكرايفص، وحنا دابا غادا نعدها. وامي حد مرا سبقتنا مشات قالت كتفرك مع شي جليبينه، قلت لها سير حنا نوجدو كيكة ديالنا ونوصلوا عليه. دابا انا غادا بنتي نورا وغادا بكم معايا، يلاه معايا عند ناديه ان شاء الله يا رب. السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا خليناكم في الجو ديال طنجه، جينا لكم الجو دابا ديال سيدي سليمان. اختي ناديه مسكينه غادي تمشي ترزق الله على وليداتها. نتوما عارفين اي مراة توصل لهاد الوقيته ديال من قرب رمضان تيمشيو لاسبانيا، حتى دايرين 9 شهور ثانيين دابا، راه زادوهم شهرين ولا 3 شهور، 3 شهور كانوا غير 6 شهور ودابا زادوهم ولاو 9 شهور. والله قالت والله ما بقيت عاقلة شحال، لا 9 شهور وقيلا عاد نمشيو عاد نسولو العيد كبير يمكن ما غاديش تدوزو مسكينه، غتمشي في الغربة. اي والله يسهل عليها ويسهل على جميع المسلمين يا ربي. نتمناوكم تدعاو معاهم كل من هي مراة وكتبغي تعاون راجلها على طرف ديال الخبز، الله يعاونهم الله يسهل عليهم، الله يفيد لهم الخميره ويحضر لهم بركة الجريه. وكنتمناو يمشيو على خير ويجيو على خير. كل من هي شي متبعة وشي اخت غادا تخدم الله يسهل عليها والله يعاونها، واللي تيشد الطريق الله يجعل ربي يحفظو ويديه بالسلامة ويجيبو بالسلامة. ويلا معنا للدوخه ان شاء الله يا ربي. يلا شنو شد العصا على ولدي كل مرة؟ لا ريان نشوف انت عضرب ريان. اي وانا خصك انت اللي تاكلي. ها هو شوف شوف انت غتعضربك، انا تنضربها. ها زين يلا ركبي، زين ركبي في دارك. ودي المهدي هو غادي على البوكشليطه ديال الكادو ديال خويا عبد السلام. سلم المهدي على المتبعين، سلم المتبعين وقول له غادي عند عمتي على البيكاله. يلا سلم. ها هو شوف شوف هكا رايه رايه. سلام خوتنا المتتبعين، دير bye bye، دير bye bye المتتبعين، دير لهم هاجر هاجر، دير لها هاجر، هاجر تتغوت لك. شوف شوف تيكونوا غادي ولادنا لشي بلاصة بحال غادي ما عرفت فين. اضرب المهدي بالكرت. وادي مشات. ريان ريان فين غادي؟ ريان غادي يدي بشعلك، غادي يدي بشعلك، غادي يدي بشعلك. جري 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 جري، سير سير سير. عن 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 عن. فين غادية؟ هاي هاي هاي. هاي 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 هاي. يلا خوتنا كيما شرحنا لحقنا للدار عند ناديه، ومرحبا بكم، دخلوا معنا وسلموا عليها ودعوا. ها انتم ها بابا نوريكم، دعوا مع العيالات. ها بابها جديدة ها هو في الميرسه وتخدموا في الفريزه، الله يعاونهم الله يسهل عليهم والله يديهم على خير ويجيبهم على خير ان شاء الله. والحمد لله يا ربي، الحمد لله. ناديه وفين؟ خواتاتنا كيما شفتوا دابا حنا جينا عند ناديه. شوفوا شنو قطت ليا يا خواتي خواتاتي. شوف اصبر ما عندنا نقيتو ولا كملت نص نص وخلاتو ها الغز والقرعه النفس الناري كدير لنا الطعام. والهربه هربت عليكم انا جبتكم عاد هاي. راه مجدوره واخا تمشي فين تمشي نلحقهم عليك. انت تخليهم انا ما نخليهمش. مرحبا بهم. ايوا هضري مع المشاهدين ديالك. لا داك ما عرفتش بنتي، راه بغات تقول لكم كاكي. السلام عليكم، غنعاود لكم الحقيقة. كنتو جيتي معانا؟ نعاود لكم الحقيقة، نعاود لكم اللي كان غنقولوا لكم. السلام عليكم، بعدا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ مبروك الشتاء، مبروك الراي، مرحبا بكم. الدنيا زهرات، الكرم فنان، النوار ولا الربيع ولا الخبيزه ولدت، كلشي تبارك الله. وجد حصال بقرا تولد. هذا هو دابا، هذه هي الوقيته اللي صبت فيها الشتاء، هو المفصل اللي كلشي تيحتاج الشتاء. اللهم لك الحمد يا ربي، حمدناك وشكرناك على ما عطيتينا. هادو راه قالت لك هربت، انا ما هربتش، تغدينا وسالينا. قلت لها زهره باقا معطلين، قالت حنا شوية باقا معطلين. هذيك ما عرفت شنو كانت تيصاوب وما عرفت شنو تيصاوبوا في الدار. قلت لهم انا غادا نمشي ندي واحد الصخيره الناديه، نمشي قدامكم تما تضحكوا. قالت سيري. قالك جيت الصخيره الناديه لقيتها مسكينه الدنيا عندها مقلوب وجهها الحويجات تتسقد. عطاتني طويتله، عطاتني قاديت ليها الشباكيه، قاديت ليها التميرات، انا قاعدة قدام قادي ليا. ايوا تا جاو يحبوا عليا، لقينا على قدام كمدة في الليل عندي. طلعت وساليت ناطيه ونضت انايا كملت الملايه وتحطيت على البرد، كاينه البرد تنتفرج شوية في التلفازه وما يدخلوا عليا، هادشي اللي كاين. ودابا مرحبا بكم عندي، انا عندنا ديال بنتي يبغاني نلحق ليا عندنا ديال دابا داعوا معاها، راه غادا مسكينه قاطعه البحر حتى هي بحال بحالكم، غادا مسكينه للعمل. كل عام تتمشي، راه ماشي عاد دابا اول مرة، ولكن من تتمشي راه تتهاوج جميع، تتمشي تتهاوج وليداتها، حتى واحد ما تيسخاب ليليا ما تيسخاب بلادو، ولا كان الوقت بنادم تيعاون راسو. الخبز تيمشيو يقراو يجيبو طرف ديال الخبز، الله يعاونهم الله يسهل عليهم. انا بعدا لما شافت عينيا العيالات اللي تنعرفهم كاع مشاو ما كانش عندهم كاع ولادهم، ما كانش تمسك عندهم حتى شي بيت سعد جالسينو، والحمد لله سكدو دويراتهم وفرشوا وجلجوا وداروا الكوزينات، الحمد لله الله يعاون. ديك الناس اللي تيجيبوها من تما ببراكتها، وهذوك الناس اللي تيخدموا معاهم تا هما فاني يتهلاو فيهم. هذوك صحاب الصبانيه تيمشيو عندهم ويتهلاو في المغاربة ديالنا اللي تيمشيو لعندهم، راه تديهم قل الشي وتديهم الفقر وتديهم السكن، الخدمة عندنا ما كاينش قليله وتيقطعوا عندهم. الله يعاون اللي غادي واللي جاي. امين. واحد يتهلا في واحد. خوتنا دابا عندهم زوجكم ناديه تتسولوا عليها، والله الا المتبعين ناديه دائما تيسولوا عليك، ناديه واش مشات فوقاش غتمشي، والله الا دائما تيسولوا عليك المتبعين. خير وذبح. ناديه دابا راه غادا اليوم في الليل ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ومبروك العواشر. الله يجعل ربي يعاوننا مهدي الصلاة والقبله والعبادة، والحمد لله هذا هو عطينا هاد الشهر فيه غفران، غفران هذا شهر التوبة، التوبة وصله الرحيم. والله يجعل ربي يعطينا القوة باش نقيموا الليل ونصلي ونطلبوا الله، ماشي نبقاو نوجدوا الشهيوات هادي وهادي وهادي. هذاك الشيء راه ما كينفع والو، تنفع الصلاة. وراه قال لك اللي زرعتيه تتحصديه. وحده تقول عاكليمه زوينة راه فيها حسنه، ولا باش ماناش غنصلي عاد تبسيمه راه فيها حسنه، مشي غناكل وغنشبع غندير هادي ندير هادي. راني بصح ومن تيقرب المغرب من الحق تنبقى نديرو غير رجلنا بحال ايوا تما باش من تنفطروا ولا قسم الله تيقول المغرب الله اكبر وتنصليو ونزيدو نفطروا غادي تزيد بينا الروح وعاد الصلاة. ربي عطينا هاد الشهير ما عداك تنسحبوا الركابي اللي هز الكرش، والساعيه الكرش هز الركابي، ومن تهضرنا الجوع وتعشي الحق داك الساعة تنبقى نديروها، تنبقاو نتماوتو تنتماوتو ما تبقاوش بصح. الحمد لله الله يعطينا العوين. حنا لا عندك الفران خاصك ليه التراكتور، المراح برا خاصك ليه بقشلاتك ولا فران لا تمشي تحل به البقرة، خاصك طوموبيل على ما تمشي يكون عندها لا فران لا رواد عارف اللي حداهم الكوزينة وهذا دغيا تمشي. كان عندنا حنا دابا نجيو حداك الفران تاع البوطه، حتى خبز الفران البوطه، حتى خبز الفران ولا ما غاديش تخبزي. واش غادي نقول لك خبزي؟ ايامكم زينة. انا ما كنت خبز الفران كنت باقا مع امي تتنوضي مع الجوج واش تا كتخرج، وانت انا خبزت عييت في الليل عدا تدير لكم لا امي تجي لي انا نخبز معاك، تقول لي من الدار والظلمة، تقول لي انت راسك صغير كتسمعي. فاطمة وخديجة تيجبدوا علينا ولا شد لي العنبه علاش؟ وباش كتخبز الملوى المطلوع ثلاثة ملويات هنا وثلاثة ملويات هنا مطلوع، والقهوة المربوطه طايبه واتاي طايب باش عاد تخبز سخون يتنكل. الزبدة البلدية شكون اللي عاد ديرها لك اليوم؟ العسل كيسخنوه كيطيبوه كلشي بالنهار وفي الليل تيسخنوه، والعسل الحر. وانا تابعه امي في العنبه، هي كتشعل العافية تقول نمشي وتابعه كنسبق. دابا راه الشغل تبدل، ولا كيخمر الفطور والسحور بتخبزوا مع 12 تلمو. عمر امي المرقه تسحرنا بها تنتعشاو بها، وانا راه الملوي كانت ديرها على الزبدة البلدية. شنو نقول لكم؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دابا كلشي باقي زين الحمد لله، الحمد لله كلشي مزيان وكلشي موجود. نتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر. والمتابعين ديالي اللي تيخدموا معايا ماني الاوراق، تحية لكم كومنتات. تحية ماي اسبانيا كتقرا لي بنتي تقول لي ماما صحاباتك راهم تيسولوا عليك اللي تلاقاو عزاوني. الله يديك على خير عندهم والحق سلمي عليهم. الله يبارك عواشركم، الله يعطيكم صحيحتكم. الله يسلم الرملة. صحاباتي كلهم متبعين، كنتمنى لكم الصحة والسلامة. ومتبعين ديال زهره واسماعيل وهموشه. كلكم نتوما عزاز وغاليين، ودعيو معانا نمشيو على خير ونجيو على خير على وليداتنا. راه حنا غادي ربعه الطوموبيلات ولكن سمحي لي ربعه الطاكسيات، وحده مور وحده غنمشيو ان شاء الله مجموعا. وجاتني مع العواشر وبكيت انا راه من نهار اللي علموني وانا غادا على البكا ما سخيتش، وجاني صعيب ضغط. ما سليمان خويا مسكين دايما تيكون معايا 3 ايام هو معايا، وهاد العام ما كاينش معايا. عاودوا مشيو عندنا لي راه غتمشي. غادي نمشيو. يلا زهره، يلا نوره، يلا فاطمة. ايوا الحمد لله. تنقول له اخويا عيطوا كيقول لي راه انت مرضية ومسقيه، دايما تيدعي معايا ودايما تيكون معايا. الحمد لله بغى الله سبحانه. النهار اللي قالوا لي تركبي وانا على البكا ولا كنكون غادا تنوليهم، ونتمنى المهم تعطيها صحيحتها وعويناتها وصحة الغزال. بغات المهم تطول لها عمرها وبا حبيبي، وما تا واحد ما صاب كيبغى. راه فراقتي يجي صعيب، اللهم لك الحمد. ما صرناش على من تكي، اللهم لك الحمد. الحمد لله. الله يرحمه ويسهل. عام الاول قعد معايا 3 ايام وانا كنطيب له الدجاج بلدي ودار له قويميلتي بوحده. حنا كناكلو الرومي وتندير بغي الله يرضي عليك اخايتي، برعتيني بالدجاج البلدي. بغيت يكون من اهل الجنة، بغيت يكون من فائزين، يكون من الحوريات. مرضي وما سقي عمرو ما بغات عاش نهار نتفكر خلاها فيا ولا في ولادي ولا في شي حد، ما عمرو ما خلاها فيا. دائما خايبة زوينة تتكون بيناتنا انا وياه. كنكون مناقشة مع راجلي بكري ملي كانوا ولاد صغار، امي ما ساقاش خبار، با ما ساقش خبار، يدير العشاء ويعيط على راجلي ويصالحنا وردنا للدار. ما كاينش بحالو، كذب عليكم الكذاب اللي مشى ما تلقاش بحاله. والله الحمد لله، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. مولفتي وجد في هاد رمضان، ها زهره تقداو الصفوف، ها زهره جاية الشباكيه وجدوا الزلافه. ايوا الحمد لله، الله حكم علينا. حنا كنا اموات، كل ما فوقها عاجي تحتها. فرحات سنة الرحم، فرحات اللي صالح راسو. راه هادشي كلشي تنزوطو مورانا وتنزيدو. راه عاد ربي عاطينا الدهو وصافي. راه اللي مات راه كنقولو مسكين مات، وحنا اللي كنقعدو في الدنيا ما عرفت ربي شنو جايب لينا. الحمد لله، الله يفرقنا بلادنا والله يعطينا الصبر بعضياتنا، والله يجعل ربي يدوز رمضان بالسلامة وطول العمر. وكل الحباب كاع اللي تيتمناو شي حاجة مغاربة، الله يطول عمركم وانتم عزاز وغاليين. كتقلبي في الطعام. الخضيره هي، ايوا البريمه ها هي. ديال الوداع اي على خاطرنا دارنا مقصرين. غير سرايا الله يجعل ربي يجي علينا من عندنا. امين يا ربي تعطينا صبر المؤمنين، يا ربي حبيبي تعطينا صبر المؤمنين. والله الا شحال حق الله العظيم ما حد رمضان جاي ولا كنتفكر بزاف حوايج المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه، الله يجعل ربي يعطينا عليه الصبر ويكون جنة الفردوس الأعلى إن شاء الله يا ربي، وأمة الإسلام كاملة إن شاء الله يا ربي. ولد مشيت عنادية بغيتي يكون بلاصتو بلاصة هاجر، مشي عند عمتي ندير عمتي ندير لعمتي. هو قبيلة عيطت لي قالت لي ماما فين غادا؟ قلت لها غادا عند نادية، بقات تبكي. الله يجعل ربي يعطينا الصبر، الله يجعل ربي يعطينا الصبر ويرحمه ويوسع عليه ويسمح لينا ملي تنبكيو عليه بزاف. صاينا ما كاع عليه صبر حق الله العظيم. راه فراق سليمان ما حس بيا الا الله سبحانه وتعالى. الله يجعل ربي يفاجئ عليا بعد ويعطيني عليه الصبر يا ربي كبير. شنو شنو اللي كيتجبد؟ شنو كيسحبوا حالو زعما فيه؟ حيت مكاينش حاجة بحال ديال الالومنيوم، ديال الميكا ماشي بحال ديال الالومنيوم. شوف كي تتقرط. ايوا يلاه الله يعاون ربي يعوين. وانتم معنا خوتنا، ودابا انا دايرة كتوجد راسها حنا كنديروا لها العشيوه. وربي يرحمنا بالشوع وانا ودابا الشميشه باينة. غنشوف بعدا في الشمس. الله يبديهم على خير، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. ويلا خوتي خواتاتي كيما شفتوا دابا هو العشيوه ديالنا حنا وجعنا اشتركنا معكم، حنا غنتعشاو معنا دايرة قرب من الطاكسي جاي يديها هي وصحاباتها. نتمنى الله يجعلهم يمشيو على خير ويجيو على خير ان شاء الله يا ربي. وانا موعدكم اي حاجة نشاركها معكم، اي حاجة نشاركها معكم، وانتم عزاز وغاليين وسمحوا لنا وقبلوا علينا منكم وانتم طيبين عليكم. ومع كاين عيالات واسها ومرت ولد لوسا ما بغيناش نصوروا. ان شاء الله نختموا هذا الفيديو ان شاء الله. خرجنا ديال نختموا معكم الفيديو، راه عزاز وغاليين، اي حاجة نشاركها معكم ندعوا معنا وندعوا معكم. الله يجعل ربي يسهل علينا ويسهل على امه الاسلام كاملة يا رب. طريسي الوليدات خاصنا العيالات، هذاك كويس ديال هو اللي بغا يزيد هو قدامه. والله هذا 3 شهور، هذا 3 شهور، 6 شهور هذيك تقدر هذا البيت تجيبوا لكم، يعاونكم الله يسهل عليكم. وانتم اخوتنا خواتاتنا دابا انا دايرة غادا عيطوا لها صحاباتها راهم جايين في الطاكسي مساكن. الله يجعل ربي يديهم على خير ويجيبهم على خير، الله يعطيهم الصبر ويعطيهم القوة باش يهزوا هاد الثقل. الله يعاونهم، الله يسهل عليهم، ودعاونا معاهم اخوتنا المشاهدين. وراه نتوما عزاز وغادي كتسولوا على نادي دائما، تتقولوا لي واش مشات ولا مازال. ها هي غادا اليوم حنا شاركناها معاهم، نتمنى الله يجعل ربي يعاونهم، الله يسهل عليهم. امين. اختي ناديه كلمة اخيرة معاك دابا، ما نشوفك حتى دوز 9 شهور ولا 6 شهور. الحمد لله وكلشي تيدوزو الله وكلشي قادر بالله سبحانه، وما كرهناش كله تيعلم به الله، وين الحمد لله. اللهم لك الحمد بالساعة. داكشي الله نمشيو على خير ونجيو على خير. امين يا رب. كاع العيالات راه ما عاد شحال بشارة هذه، الله يديهم على خير ويجيبهم على خير. امين. وهذه هي الدنيا وحنا تنتعاونوا تيجي الاجل. داكشي اللي كاين، هذه هي الدنيا وحنا مواليها. الحمد لله يا رب. ايوا داكشي اللي كاين. خالتي ما كيساهي. ايوا انا ما صحيتش بنتي. ايوا كاين شي ام تتخاب بنتها. بديت نعيط على تصدق دايرة 16 معانا. في اي حاجة مسكينه كترزق الله على وليداتها. واخا انا واحد راسي نقول لهم جيبوني، قلت لها تصدق دايرة 16 دوك مرة دوك هذيك دوك تطبخ لنا راسي. كان شي حاجة مرت خوها مريضه تجي لها، كان شي حاجة في الدار تجي تعاوننا، ما هانياش من جهتنا. دابا راه غادا رانا بحال الله يديهم على خير والله يجيبهم على خير، ونتمنوا لهم التوفيق في حياتهم ان شاء الله يا رب. تنطلب لها ربي يمشي بالسلامة ويجي بالسلامة. يعطيهم الصبر ويعطيهم العوين ويعطيهم القوة. الله يحضر لهم بركة بالجريه، الله يجعلهم يمشيو على خير ويجيو على خير. من هو غادي يخدم على وليداته وعلى والديه، وغادي يخدم من قلبه ويخدم على اللي عندها راجلها واللي عندها وليداتها. الله يديهم على خير ويجيبهم على خير يا ربي، يمشيو بالسلامة ويجيو بالسلامة، يا واللي غادي واللي جاي معاهم. كل من هو مسافر وكل من غادي الله يديه السلامة ويجيبو السلامة. انا ما سخيتش بها ولكن جابها الوقت ديما. الحمد لله الحمد لله. واعر اللي تيتعاونوا الله يعاونهم. راه واخا شوية مريضه مسكينه هكا كان نفسها ما ترتاحش. تنطلب بنيتي الله يدي على خير يجيب على خير وليداتها، هي ولا غادي جاي معاها. ندعيو كل الامور كلها. امين. وهذا سيدنا رمضان اللي جاي الله يدخلنا ببركة ويسعد ويدخلنا بالصحة والسلامة. تا مساكن راهم غيصوموا تما فارقين وليداتهم ووالديهم. الله يجعل ربي كلهم قوة، الله يجعل ربي كلهم قوة يا ربي. الله يديهم في السلامة ويجيبهم بالسلامة، واللي غنقولوا هو هذا. انا ما سخيتش بها وجاتني حمل كثير، جاتني ما سخيتش بها. الله يسهل عليكم. الله يشفيك الله يديك على خير الله يديك على خير يديك على خير. الله يحفظك الله يديك على خير، الله يجيبك على خير، الله يعاونك ويحضرك البركة والجريه، الله يعطيك العون من عنده. انا ورسلي ما تيحبك وتيقولك حنا مسامحين اختي. وصلوا كتاتهم الله يتقبل الله يتقبل. ربي يتهلا، الله يديك على خير ويجيبك على خير يا ربي. الله يعاونكم، الله يجعل ربي يعاونكم. والسلام عليكم اخوتنا، وانتم عزاز وغاليين اي حاجة نشاركوها معكم، وسمحوا لي لا قبلوا عليه.